Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال التوتوريال. بالنسبة لهاد لابارتي بإذن الله نشوفو لو ديسان ديال لو دوا كيما عندنا في وسط لو ريزولتا فينال. بالنسبة لي زوتي نشوفو لوتي اللي هو اشيل زائد لوتي سويفي موا. فبإذن الله نبداو بالبرومي اوتي اللي هو اوتي اشيل. هنا غندير في ريدوير غادي نرجع جوجل سكتش اب، غندير لا سيليكسيون ديال لو كالك اكسبليكاسيون. بالنسبة لوتي اشيل واش غادي نحتاج مثلا ندير ديسان دان ريكتونغل، appliquer عليه une hauteur يعني بلوتي تيري بوسي، وكذلك غادي نقاد لا فيو باش لي زيتاب يكونوا واضحين. فاين فوا وصلت هاد لو ريزولتا لوتي اشيل وهاد لوتي اللي عندنا في هاد المكان ان كليك، ومن بعد غادي نكليكي مثلا في وسط هاد لا سيليكسيون. الريزولتا عندنا ان تري بلو جون، في وسط لو تري بلو جون عندنا دي سيغمون بلو فير. اون فوا تنحط لو كورسور على لو سيغمون تيولي بلو روج، وكذلك تيدير لا سيليكسيون ديال لو سيغمون اللي كاين في لا بارتي اوبوزي يعني من الجانب الاخر. فهنا ندير ان كليك ونجليسي ا غوش ولا ا دروات تنتحصل هاد النتيجه بحال هكا، نفس المثال في هذا المكان هنايا. فتنتحصل هاد النتيجه بهذا الشكل. غندير انولي، كذلك انولي باش نرجع ليتاب انيسيال. بالنسبه لوتي اشيل في بليزيور اوبسيون غادي نكتشفوها ايتاب باغ ايتاب. فدائما هاد لا فاس سيليكسيوني، دائما لوتي اشيل اكتيف، وبعض الاحيان مثلا اون فوا تندير لو كليك على هاد لو سيغمون وتنجليسي مع الاتجاه، عندنا لا فالور ديال ليشيل تتكتب في هاد المكان. هنا عندنا اشيل سويفون لاكس فير مثلا 1.8 هنايا، فغندير انولي هنايا. بعض الاحيان مثلا بغينا نابليكيو اون فالور خاصه بنا، يعني تنقصد اون فالور ديشيل خاصه بنا. باش نوصل لهاد النتيجه ان كليك على هاد لو سيغمون ونجليسي فقط غير واحد شويه بحال هكا، ونكتب ديريكتومون من بعد لا فالور اللي بغيت. كاكزومبل غادي نكتب 3 بلو كلافي اونتري هنايا بلو كلافي، ريزولتا تي ابليكي ان اشيل دو 3 هنايا كيما عندي هنايا اشيل سويفون لاكس فير، ومن بعد عندي 3 في هاد المكان. غندير انولي هنايا. بعض الاحيان تنخدمو بهذا الشكل، غادي نحط لي ديال لا كونترول هنا جوجل سكتش اب شنو تي افيشي ان سيغمون بلو روج في الميليو ديالاش ديال لا فاس اللي تتكون سيليكسيوني. شنو معنى هذا الشيء؟ ملاحظه دائما اللي دي محطوط على كونترول، اون فوا غادي نكليك هذا لو سيغمون اللي كاين في هذا المكان وغادي نجليسي، تيكون لو بوين دو ريفيرونس يعني ديال ليشيل هو لو ميليو، هو هذاك لو سيغمون اللي دار لاجو ديالو ولا دار لافيشاج ديالو حاليا جوجل سكتش اب. يمكن نكمل الخدمه ديالي وناجوتي مثلا تيري بوسي بحال هكا، نمشي ناخذ لوتي اللي هو اشيل، كليك هنا باش ندير سيليكسيون. نفس لو برانسيب كونترول بلو كلافير باش يافيشي ولا ياخذ لو بوين دو ريفيرونس ديال لا سيليكسيون يكون هو لو ميليو، كليك في هاد لو سيغمون اللي كاين هنايا، وهنا لاحظوا بقى مجليسي تنوصل هاد لو بوين كيما افيشي في لانفيرونس اكستريميتي، ومن بعد تنتوصل هاد النتيجه او هاد الشكل بحال هكا. فانا غادي ندير لا سيليكسيون ديال هذا سوبريمي بلو كلافي. غادي نرجع ندير ان ديسان مثلا ندير ان ريكتونغل بحال هكا، كذلك غادي نابليكي عليه اون اوتور، هنا نقاد لا فيو. في هذه الحاله ندير لا سيليكسيون ديال لا فورم كامله بهذا الشكل، ونمشي ناخذ لوتي اللي هو اشيل. الريزولتا تي ابليكي لوتي اشيل على لا فورم كامله، وفقط من بعد كليك على هذا لو بوين جليسي ا غوش ا دروات باش مثلا تحصل هذه النتيجه بحال هكا هنايا. غندير انولي هنايا. نفس لو برانسيب غندير كونترول، اون فوا درت كونترول لاحظوا تي اجوتي في الميليو ديال لا فورم هذاك لو ريكتونغل او لو سيغمون بلو روج، بمعنى لو بوين دو ريفيرونس هو لو ميليو ديال لا سيليكسيون. فاون فوا غادي نكليكي في هذا لو بوين غادي نجليسي تنتحصل مثلا على ان اشيل تيتابليكا من كاع لي بارتي، من فوق من التحت على اليمين من اليسار من كاع الاتجاهات، وتنتحصل مثلا هذه النتيجه بحال هكا هنايا كيما عندنا في لو ريزولتا. فهنا ندير انولي كذلك، او نسوبريمي هاد لا فاس اللي كانت هنا. غادي نمشي لي زيتاب اللي هنا. اون فوا شفنا لوتي اشيل غنشوفوا لو دوزيام اوتي اللي هو سويفي موا، والشكل ديالو هو هذا اللي كاين هنا. فغندير ريدوير، كذلك غادي نحتاج مثلا ندير ديسان دان ريكتونغل. فهنا سي بون، اوتي تيري بوسي، كذلك غادي نابليكي اون اوتور. فاون فوا وصلت هاد لو ريزولتا. بالنسبه لوتي اشيل هو لوتي اللي عندنا او سمحوا لي، بالنسبه لوتي سويفي موا هو هاد لوتي اللي كاين هنايا، ولكن ما يمكنناش نخدموا به بوحدو. فهنا غادي نحتاج ندير ديسان مثلا دان تري بلوتي لين. غادي ناخذ هنايا بحال هكا ندير ان بتي تري هنايا سي بون. هنا اون فوا عندي هاد لو تري غادي نمشي ناخذ لوتي اللي هو سويفي موا، وفي وسط هاد لا سيليكسيون في هاد المكان اللي كاين هنا ندير ان كليك ونجليسي من هاد الاتجاه حتى نوصل هاد لو دوزيام بوين، ومن بعد ننتقل لو تروازيام بوين لو كاتريام بوين، ومن بعد نرجع لو بوين دو ديبار هنايا ندير ان كليك. ريزولتا لاحظوا عندي بهذا الشكل بحال هكا هنايا. فهذا هو لو بوين فور ديال لوتي سويفي موا. في بليزيور اوبسيون غادي نكتشفوهم. غندير انولي هنايا، دائما يعني بوين ديبار دائما عندي هاد لا فورم ديال لو ريكتونغل،
وعندنا هاد لو تري اللي كاين في هاد المكان. فهنا لاحظوا غادي نمشي نسيليكسيون هاد لا فاس اللي كاينه من هاد المكان، ومن بعد نمشي لوتي سويفي موا وندير فقط ان سول كليك هنايا. الريزولتا شنو تيوقع؟ تي ابليكي لوتي سويفي موا على لا فاس اللي كانت سيليكسيوني. غندير انوي باش يكون واضح لي زيتاب هنا. فاول شيء مثلا درت لا سيليكسيون ديال لا فاس هنايا، ومن بعد بغيت هاد لا زون هي تابليكي، يعني ندير ان سويفي على هاد لا فاس سيليكسيوني. في هاد الحاله غادي نمشي ناخذ لوتي سويفي موا وفقط كليك غير هنايا، وشنو تيوقع؟ تي ابليكي لوتي سويفي موا على لا فاس اللي كانت سيليكسيوني من الاعلى. فانا ندير انولي كذلك. دوطخ اوبسيون ديال لوتي سويفي موا. فهنايا قبل ما غادي نخدم بلوتي سويفي موا هو سيليكسيوني، قبل ما نكليكي في هذا المكان غندير الت بلو كلافيي، وهنا فقط ندير ان كليك ونجليسي غير واحد شويه. لاحظوا ديريكتومون جوجل سكيتشاب تيدير ان كالكول، حيت دير الت ديريكتومون جوجل سكيتشاب تيدير ان كالكول ومن بعد تيدير ان سويفي ديال لا زون اللي كانت من الفوق باش نتحصل على هذه النتيجه بحال هكا. لي زيتاب غادي نعاودهم باش يكونوا واضحين. فهنا ما ندير لا سيليكسيون لا والو، فقط نمشي ديريكتومون لوتي سويفي موا ونجي هنايا الت بلو كلافيي، وهنا ندير ان كليك ونجليسي غير واحد شويه بحال هكا. غادي نعاود، هنا ما عطانيش الطاب اللي بغيت. الت ونجليسي غير واحد شويه وندفع مثلا واحد شويه اليمين، ديبلاسي لا سوري. فديريكتومون جوجل سكيتشاب تي ديتيكتي لا فاس اللي كانت من الفوق وتي ابليكي ان سويفي باش نتحصل على لو ريزولتا بهذا الشكل اللي عندنا هنايا. D'autres options de l'outil suivez-moi. فانا عندي 3 كليك او سمعوا عندي فقط انولي، ما غاديش نسوبريمي هاد لا فورم. بعض الاحيان مثلا هاد لو تري اللي درناه كان على الانتيريور ديال لا فورم. هاد لو تري تنقصد هذا كان على الانتيريور ديال لا فورم، هنا غادي نسوبريميه ندير افاسي بحال هكا. بعض الاحيان تنزيدوا هذاك لو تري على ليكستيريور ديال لا فورم. كاكزومبل غادي ناخذ هاد لا فيو باش يكون واضح لاكس روج، نمشي ندير ديسان ديال ريكتونغل هنايا سي بون بحال هكا. هنايا résultat يعني قبل ما نبدا لي زيتاب ديال لوتي سويفي موا، بوين دو ديبار عندي لا فورم بهذا الشكل، وعندي هاد لا دوزيام فورم ولا هاد لو دوزيام ريكتونغ بهذا الشكل. فهنا سي بون. غادي نمشي ناخذ لوتي اللي هو هنا مان لوفي. ملاحظه هذا بحال لوتيلين هنايا مان لوفي، فقط يعطيني لا بوسيبيليتي ندير الديسان كيما بغيت، خط بحال هكا بهذه النتيجه. وصلت هاد ليتاب غادي نمشي ناخذ لوتي افاسي ونافاسي هاد الاشياء بحال هكا. فهنا سي بون. غادي نمشي ندير لا سيليكسيون ديال هاد لا فاس، ومن بعد نمشي ناخذ لوتي سويفي موا وفقط ان كليك في هاد لا زون. شنو تيوقع؟ تيدير ان سويفي ديال لا فاس اللي كانت سيليكسيون من الفوق، ومن بعد لاحظوا تنتحصل هاد النتيجه بحال هكا هنايا. ومن بعد تيبقى لو شوا مثلا ناخذ لوتي تيري بوسي ونقلب مثلا على دي ديسان تيكونوا بلو كومبلكس. نطلع هذا بحال هكا، يكون عندي ان باسان نحط فيه دي بلونط، نحط فيه الماء، نحط فيه مجموعه ديال الاشياء على حسب لو بوزوان اللي عندي هنايا. انولي هنايا انولي انولي. فلي زيتاب فقط تنديسيني مثلا اون فورم على ليكستيريور ديال هاد لا فورم انيسيال كيما عندنا هنايا حاليا، ومن بعد تندير لا سيليكسيون ديال هاد لا فاس لوتي سويفي موا ان سامبل كليك هنايا، والريزولتا ندير بهاد الشكل هنايا. غادي تشوف بعد تنتحصل على دي فورم اللي تيكونوا بعض الاحيان كومبلكس. فندير انولي هنايا، وكذلك غادي نافاسي هذا كامل، يعني فقط سوبريمي بلو كلافي. دائما في لوتي سويفي موا نشوفوا اون اوبسيون ديال لا تراجيكتوار باش نوصل لهذا لو ريزولتا. اول شيء غندير ديسان مثلا بلوتي دو بوين ارك، غادي نديسيني اون تراجيكتوار. غادي نمشي فقط ان كليك مثلا هنايا، وغادي نقلب على لاكس بلو هكا. انا حاليا في لاكس بلو، يعني درت مثلا عندي هاد لو ديسان فلاكس بلو بهذا الشكل بحال هكا. من فوا وصلت هاد لو ريزولتا غادي نمشي ناخذ لوتي اللي هو بوليغون. ملاحظه يمكنكم تخدموا بلوتي بوليغون ولا لو سيركل، يعني بلو شوا اللي بغيتو. غادي ناخذ لوتي بوليغون ونديسيني ان بوليغون بهاد لو بوين اللي عندي هنايا غير بهاد الحجم بحال هكا. فاون فوا وصلت هاد ليتاب، لوبجيكتيف او لو ريزولتا فينال بغيت هاد لو بوليغون يمشي يدير ان سويفي على هاد لا تراجيكتوار ديال هاد لا لين اللي عندي هنايا. باش نوصل لو ريزولتا اول شيء درنا الديسان ديال هاد لا لين، دوزيام ايتاب درنا الديسان ديال البوليغون، تروازيام ايتاب غنديرو لا سيليكسيون ديال لو تري، يعني لا سيليكسيون ديال لو تري، ومن بعد نمشي لوتي اللي هو سويفي موا، ومن بعد كليك غير في هاد لا سيليكسيون ديال البوليغون، ولاحظوا الريزولتا لو بوليغون خدا هاد لا تراجيكتوار ديال هاداك لو تري اللي كاين هنايا، وتحصلت مثلا هاد لا فورم بحال هكا. ملاحظه هذه اون فورم سامبل، كان يمكن نقلب على اون فورم كومبلكس ديال لا تراجيكتوار ونتبع نفس لي زيتاب. اون ميم طون ناخذ لوتي تيري بوسي وناجوتي بحال هكا، او ندير لانفيرس مثلا نطلع من الفوق او من التحت باش نتحكم فيه كيما بغيت، ومن بعد نتحصل هاد النتيجه
بهذا الشكل اللي عندي هنايا. فهنايا 3 كليك باش نسيليكسيون لا فورم سوبريمي بلو كلافي، كذلك هذا سوبريمي بلو كلافي، وغادي نرجع هنا لو كالك لاير باش نكملوا لو ديسان ديال الجمال اللي عندنا في هذا المكان. فغادي نافيشي هنا ليماج او لي زيتاب اللي عندنا في هذا المكان. فقبل ما ندوز الديسان ديال لو طوا هنايا، قبل ما نخدموا بلوتي سويفي موا واش غادي نخدموا بلوتي اشيل غير باش نديروا الديسان ديال هاد لي بورت. ملاحظ هنايا في هذا المكان عندنا اون بورت في هاد لا فيو ولا في هاد لا فاس اللي فيها لا بورت سكوندير، وكذلك على اليمين وعلى اليسار نديروا الديسان ديال لي بورت. فندير ريدوير هنايا، فغادي نجي في هاد لا فيو هنا في هاد المكان ندير ديسان، او قبل ما ندير ديسان ندير لو ريكتونغ غادي نابليكي هنايا فقط بلوتي متر. غادي يكون عندي واحد ليسباس ديال 10 سنتيمتر اونتري بلو كلافي هنايا. نمشي لوتي ريكتونغ نديسيني فقط ان ريكتونغ، ندير لا سيليكسيون ديالو، ومن بعد نمشي بلوتي اشيل ونديبلاسي ا غوش ا دروات. هنا غادي نغليسي ا غوش ولاحظوا الكورسور غادي نحطو في هاد لو بوين ديال ليكستريميتي هنايا، وهنا غادي نغليسي حتى نوصل هاد لو كيد هنايا، غير باش يكون عندي من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين يكون عندي 10 سنتيمتر. نفس لو برانسيپ هنايا، كليك ونغليسيو الكورسور لاحظوا نديبلاسي في هاد المكان غير باش هاد لا زون ادروات ما ديباسيش مثلا هاد ليكستريميتي اللي كاين هنايا. بالنسبه للوتور تيبقى الاختيار ديالكم، مثلا نوصلوا هاد المكان هنايا كيما عندي هنايا. كليك في الفيد هنايا ومن بعد نابليكي لوتي تيري بوسي في وسط لا سيليكسيون ونعطي كوم فالور 10 سنتيمتر اونتري بلو كلافي. ما ننساش نافاسي هاد لو كيد اللي عندي هنايا ما نخليش افيشي. نفس لو برانسيپ بالنسبه لابورت سكوندير هنايا. فبلوتي متر غادي نابليكي مثلا دي اسباس هنا 10 سنتيمتر، كذلك من الفوق يكون عندي ان اسباس ديال 10 سنتيمتر، واليمين واليسار يكون عندي ان اسباس ديال 10 سنتيمتر. غادي نقادم دغيا هنا سي بون 10 سنتيمتر اونتري بلو كلافي. ندير ديسان دان ريكتونغل، لا سيليكسيون ديال لو ريكتونغل، لوتي اشيل، وهنا فقط غادي نهبط بحال هكا من الفوق حتى لتحت à gauche هنايا، ومن بعد à droite. تحت هاد النتيجة ما ننساش نافاسي هاد لي كيد هنا. ملاحظة كذلك ما ننساش نابليكي تيري بوسي، مثلا نعطي لا فالور ديالاش ديال 10 سنتيمتر اونتري بلو كلافي هنا. ما تنساوش مثلا تابليكيو حتى هاد لابورت اللي كاين هنا. ملاحظة ندوز ديريكتومون ديسان ديال لو دوا، حقاش نفس لي زيتاب غادي يتعاودوا هنايا. فهنا ندوز للديسان ديال لو طوا، غادي نرجع ليماج هنايا فينال، واش غادي نبداو الديسان بهاد لابارتي اللي كاينه في هاد المكان. غندير ريدوير هنايا، نقاد غير لا فيو في هاد المكان هنا سي بون. لوتي تيري بوسي في هاد المكان اللي فيه لا سيليكسيون فقط ان كليك، ومن بعد غادي نعطي لا فالور ديال 25 سنتيمتر اونتري بلو كلافي. ما ننساش ندير ان دوبل كليك، اسمحوا لي ندير ان دوبل كليك في هذا المكان غير باش يجي من هذا الاتجاه ب 25 سنتيمتر. من فوا تحصلت على هذه النتيجه غادي نقاد لا فيو هنا، نمشي لوتي تيري بوسي كونترول بلو كلافي في هاد لا زون اللي هي سيليكسيوني ان كليك ونغليسي ونعطي لا فالور ديال 10 سنتيمتر اونتري بلو كلافي باش نتحصل على هاد النتيجه بحال هكا. فغادي نمشي ناخذ لوتي اشيل، كليك في هذا المكان باش ندير لا سيليكسيون ديالو، وغادي نابليكي ان اشيل. قبل ما ابليكي ليشيل كونترول بلو كلافي غير باش يكون عندي لو بوين دو ريفيرونس هو الميليو ديال لا فاس سيليكسيوني كيما عندنا لو سيغمون بلو روج، ومن بعد كليك في هذا لو سيغمون ونغليسي مثلا على الاكستيريور بحال هكا هنايا. ندير ان كليك وغندخل لا فالور بلو كلافي غادي نخدمو بها، غادي تكون 1.07. ملاحظه 1.07 اونتري بلو كلافي، ولاحظوا تنتحصل على واحد ليشيل بهذا الشكل، تيكون خارج واحد شويه بحال هكا. فالريزولتا غادي يكون بهذا الشكل. اون فوا وصلت هاد لو ريزولتا غادي نابليكي اون اوتور تيري بوسي كليك ونغليسي وغادي نعطيه 60 اونتري بلو كلافي. فلا وصلت هاد ليتاب ملاحظه لا رجعت ليماج فينال قبل ما نكمل او قبل ما نوصل هاد لو ريزولتا. بعض الاحيان مثلا يمكن لكم ناخذ لوتي ديكالاج، يمكن لكم توصلوا هاد الريزولتا بحال هكا فقط نابليكي ان ديكالاج من بعد لوتي تيري بوسي ونغليسي بهذا الشكل باش نتحصل مثلا على هذا الشكل هنايا. فهنا سي جوست بغيتو توصلوا هاد النتيجه غندير انولي هنايا وغنشوفوا كيفاش نوصلوا هاد لو ريزولتا اللي عندنا بهذا الشكل هنايا. فهنا نمشي في هاد لابارتي
اون فوا وصلت هاد لو ريزولتا غادي نابليكي لوتي تيري بوسي على هاد لا فاس سيليكسيوني. دائما كونترول بلو كلافيير باش لو بوين دو ريفيرونس يكون في الميليو ديال لا فاس سيليكسيوني. كليك هنايا ونجليسي على الانتيريور وندير ان دوزيام كليك وندخل لا فالور بلو كلافيير تكون 0.5. اونطري بلو كلافي تنتحصل على هاد النتيجه بحال هكا. غندير ان كليك في لو فيد وهنا اون بوتيت ريمارك. لا بغيت نكتفي فقط في هاد ليطاب هنا سي بون، او مثلا بغيت نقاد لا هوتور يمكن لي نعزل لوتي تيري بوسي الت بلو كلافيير. ملاحظ انا حاط حاليا يدي على الت بلو كلافيير. كليك في هاد لا فاس سيليكسيوني ونغليسي مع الاتجاه ديال الاعلى ولاحظوا الريزولتا تيكون عندي بحال هكا. فهنا تيبقى الاختيار ديالكم اما تدفعوا واحد شويه من الفوق من التحت، يبقى مثلا الاختيار ديالكم. غادي نفضل فقط مثلا هاد لا هوتور بهذا الشكل بحال هكا. فهنا سي بون. هنايا غادي نرجع ليماج اللي فيها الريزولتا فينال، وقبل ما نصاوبوا هاد لو طوا اللي كاين في الوسط كاين كذلك هاد الجزء اللي عندنا في هاد المكان. لاحظوا هو لا كولور ديالو بلو فير. هنايا باش نوصل هاد النتيجه غندير ريدوير. اول شيء غندير دو كليك هنايا باش نسيليكسيوني لا فاس زائد لي زاريت اونغلوبونت. شيفت بلو كلافي وندير ان دوزيام كليك باش نبقى محتفظ فقط على لي زاريت اونغلوبونت كيما عندنا هنايا. ناخذ لوتي ديبلاسي كونترول بلو كلافي غير باش ندوبليكيهم. ان كليك ومن بعد نجليسي ريفلاكس بلو غادي نعطي لا فالور ديال 30 اونطري بلو كلافي. فهنا سي بون. غادي نرجع نقاد غير لا فيو هنايا بحال هكا. غادي ناخذ هاد لا فيو هنايا ولا هاد ليكستريميتي اللي كاين هنايا وغادي نجليس غير بحال هكا. كليكي في لو فيد ونمشي ندير ديسان بلوتي لين. غنديسيني هنايا فقط اون لين غادي نعطيها لا فالور مثلا ديال 15 اونطري بلو كلافي. كذلك غادي نهبط فلاكس بلو غادي نعطي لا فالور ديال 15 ونمشي هنايا نزومي واحد شويه ونجي لهنايا ونعطي لا فالور او فقط نلي هاد لو بوين حتى هاد لو بوين اللي عندي هنايا. فانا عطيتو 15 وهنايا اوتوماتيكمون 15 هنا. وصلت هاد لو ريزولتا بحال هكا. دائما لوتي لين سيليكسيوني غادي نجي من هاد لو بوين ونبقى مكليسي حتى هاد لو بوين اللي عندي هنايا، ومن بعد نافاسي هاد لا زون اللي كاين هنايا. لوتي افاسي نافاسي بحال هكا. نافاسي هاد لو تري هنايا. فهنا سي بون. فغادي نمشي ندير لا سيليكسيون ديال هاد لا فاس. لاحظوا غادي نديزومي باش يكون واضح. لا سيليكسيون ديال هاد لو طوا اللي عندي هنايا. اون فوا عندي سيليكسيوني فقط درت غير ان سامبل كليك. نمشي ناخذ لوتي اللي هو سويفي موا وندير ان دوزيام كليك في هاد المكان اللي كاين هنا. ريزولتا تي ابليكي بهذا الشكل. غادي نكليكي في لو فيت ونشوف تي ابليكي بهذا الشكل بحال هكا. عندي مثلا هاد لو طوا بحال هكا. ملاحظه هذا غادي يكون مسبوق بالخطاب، وهذا الجزء حتى هو اللي كاين هنايا اللي ابليكيت عليه 30 سنتيمتر حتى هو غادي يكون مثلا مسبوق بلو فير هنايا. فتنشوف هنا ملاحظات ندير روتاسيون باش نشوف واش كاين اون ايرور مثلا. حقاش بعض الاحيان جوجل سكتش ما تيديرش ان بون كالكول ولا بعض الاحيان تيكون دي زيرور. مثلا بعض الاحيان نقد هاد لا بارتي نقد ما تكونش مثلا كوريكت، فانا غادي نخليها مثلا بحال هكا. ولكن بعض الاحيان مثلا تقد تكون دي زون نون كوريكت ولا فيهم دي ديفو، فنحاول ندير مثلا لا كوريكسيون ديالهم. لاحظوا هنايا شنو عندي. مثلا هنا عندي لاجو ديال هاد لو تري كاين هنايا. لا جيت في هاد المكان ديال الصومعه هنايا سي بون، ولا جيت في هاد المكان هنايا عندي لاجو ديال هاد لو تري. فهنا غادي نمشي ناخذ لوتي افاسي نافاسي هاد لو تري. لاحظوا هنايا شنو وقع. حيد كاع هاد لابارتي اللي كاين هنايا فما نطيحش في هاد لو بياج. انولي وهنا ندير شيفت بلو كلافي وفقط نجليس هنايا ومن بعد ما تيبقاش عندي بمعنى ابليكيت لوبسيون ديال ادوسير كذلك هنايا بحال هكا. فهنا سي بون. هنايا ندير هاد لابارتي ديال لو طوا. اون فوا وصلت هاد ليطاب غادي نصاوبو هاد لا زون، يعني تنقصد هاد لابارتي اللي كاينه في هاد المكان في الوسط. غندير ريدوير هنايا. اول شي غادي نابليكي ان ديكالاج هنايا. غادي نمشي ناخذ لوتي ديكالاج في هاد لا زون سيليكسيوني ان كليك ونغليسي ونعطي لا فالور مثلا 175 اونطري بلو كلافي. نمشي ناخذ لوتي اللي هو ريكتونغل وهنا غادي من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين بحال هكا وندير ديسان ديال ان ريكتونغل وصلت لهنايا، او مثلا نكتفي غير بهذا المكان في هنايا. فغادي نمشي لوتي اللي هو لين او سمحوا لي لوتي اللي هو افاسي ونافاسي هادو اللي زايدين. ملاحظه علاش خدمت بلوتي ديكالاج غير باش يكون عندي نفس هاد لا ديستونس من هاد المكان تتساوي هاد لا ديستونس اللي كاينه في هاد المكان هنا. كذلك غادي نسوبريمي كاع لي لين اللي زايدين. كان يمكن لي ندير ديسان ديال الريكتونغ من هنايا حتى لهنايا، ولكن بان لي من الافضل مثلا نحبس غير في هاد المكان. فهنا غادي نافاسي هاد لي لين.
فهنا سي بون اون فوا هادوك كاع افاسي غادي نابليكي اون اوتور لوتي تيري بوسي في هاد لا زون سيليكسيوني غادي نعطيه لا فالور ديال 50 من بعد غادي نابليكي مثلا او قبل ما نابليكي ان ديكالاج غادي نخدم بلوتي سويفي موا فغادي نمشي نديسيني نقلب على هذا لوتي فقط لين ونجي غير هنايا وندير ديسان مثلا غير بحال هكا ندير اون لين نفس لو برانسيپ اللي شفنا في لي زيتاب يعني ديال لوتي سويفي موا ندير لا سيليكسيون ديال لا فاس اوتي سويفي موا ومن بعد كليك في هاد لا زون سيليكسيوني ريزولتا تنتحصل على هاد النتيجه بحال هكا من بعد غادي نابليكي ان ديكالاج في هاد لا زون سيليكسيوني لو ديكالاج غادي نعطي لا ديستانس ديال 100 اونطري بلو كلافيي ومن بعد نابليكي اون اوتور على هاد لا زون سيليكسيوني لا اوتور مثلا غتكون 50 اونطري بلو كلافي باش نوصل لهاد لو ريزولتا لاحظوا بحال هكا شنو باقي لي فقط نابليكي لوتي اشيل نجي لوتي اشيل كليك في هاد لا زون سيليكسيوني كونترول بلو كلافي باش يكون لو بوين دو ريفيرونس هو الوسط ومن بعد كليك هنايا ونجليسي على حساب مثلا القياس اللي بان لي مناسب فهنا بان لي مثلا مناسب نفس لو برانسيپ اللي خدمنا في هذا المكان ناخذ لوتي اللي هو تيري بوسي الت بلو كلافي وهنا كليك ونجليسي حتى يبان لي مثلا ارتفاع اللي بان لي مناسب على حساب لو ديسان ديالي فهنا سي بون مثلا بانت لي لو طوا عندنا بهذا الشكل بشكل ايجابي ندير اون روتاسيون باش نشوف واش كاين مثلا دي زيرور ولا سي بون ملاحظه ما تنساوش تجيبوا الديسان ديال هاد لابورت اللي كاين هنايا انا ما درتش الديسان ديالها حقاش لي زيتاب بحال ليتاب اللي شفنا في هاد المكان هنايا فهذا بالنسبه للا بارتي ديال التوتوريال غادي نرجع لي زيتاب هنايا اوتي اشيل زائد اوتي سويفي موا بالنسبه لا فيديو راه هادشي من بعد غادي نشوفوا لو ديسان ديال هاد الصومعه اللي عندنا في هاد المكان وبالنسبه لوتي غادي نشوفوا لوتي فير بيفوتي